Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien avec vous, prof Amin. Inch'Allah, غادي نبدا la série des vidéos اللي غندير فيهم الريزومي ديتايي ديال لي 3 heures اللي عندكم في البروغرام بالنسبه للتلاميذ اللي عندهم جهوي. الوغ اليوم ان شاء الله غادي نبدا لكم بلا تراجيدي مودرن أنتيغون دو جون لانويل. بطبيعه الحال جون لانويل سي لوتور، بالضروره تكون عارف لا دات دو نيسونس اي لا دات دو ديسي. جون لانويل بطبيعه الحال est né en 1910 à Bordeaux France, est mort en 1987 à Lausanne, Mikinef, Suisse. Très bien. Alors, غادي نبداو بأول سين عندنا في أنتيغون اللي كنسميوها لو prologue. إما لو prologue اللي هي لا سين ديكسبوزيسيون. Très bien. Alors هذا هو لو prologue كيف كتشوفوا. دونك هنا أكيد مجموعة من التساؤلات اللي كتبادل الذهن ديالكم، شكون هو هذا لو prologue et quel est son rôle. Alors هادو هما لي كيسيون اللي غنحاولوا نجاوبوا عليهم في لا سين بالنسبه للبرولوج الدور ديالو الاساسي هو لا بريزونطاسيون دي بيرسوناج. يعني في البدايه ديال الرومون بريزونطينا لي بيرسوناج، يعني عرفنا بلا فامي رويال، عرفنا بالناس اللي غيشاركوا في هاد البياس دو تياتر. وهاد لا بريزونطاسيون دارت سولون لور امبورطونس على حساب الاهميه. بدينا بانتيغون، من بعد إيسمان، ابري ايمون اي اونفان كريون. دونك دارينا لا بريزونطاسيون ديال لي بيرسوناج. Et من بعد هاد la présentation des personnages, il a montré quoi? Le sort et le destin de chaque personnage. يعني بينا القدر ديال لي بيرسوناج، بينا لي أنتيغون شنو غادي يطرا ليها، شنو قال لنا أنتيغون elle sait qu'elle va mourir tout à l'heure. Il va mourir. Eurydice غادي تبقى تريكوتري pendant toute la pièce، تيجي الدور ديالو أنها غادي تنوض تموت. دونك من لو برولوج كتبان لينا بأنه راه لو دينومون النهاية ديال هاد المسرحية راه غادي تكون مأساوية. Le dénouement est tragique. Donc, dans l'eau, la présentation des personnages qui montre leur sort et leur destin. Très bien. Alors, il rappelle certains événements pour mieux comprendre l'histoire. Donc, le prologue, il y a l'histoire. L'histoire, alors, l'histoire. Donc, كيفما شرحنا البرولوج كانوا عندنا جوج ديال لي فخير اللي هما إتيوكل و بولينيس. بالنسبه لإتيوكل وبولينيس تو لي دو هما لي فيس دوديب. الوغ هاد إتيوكل وبولينيس داروا بيناتهم واحد الباكت، يعني داروا بيناتهم واحد العقد. شنو هو هاد لاكورد او بيان شنو هو هاد الباكت اللي كان ما بين لي دو فخير؟ هو انهم il devait régner sur terre un chacun tour de rôle، يعني كل واحد فيهم غادي يحكم عام. ناض سيدي إتيوكل بحكم انه هو ليني اغوفيزي، يعني يرفض انه يعطي لو بوفوار ويرفض انه يعطي الترون العرش الخو اللي هو بولينيس بعد ما سوف مده الحكم اللي هو عام. دونك هنا هذا الشيء غيخلق بيناتهم واحد لو كونفلي، غيخلق بيناتهم واحد الصراع. الوغ شنو هي لا كونسيكونس ديال هاد لا كونفلي؟ هي انهم لي دو فخير زينمي سي سون باتي اي اونتروتيي، غادي يتضاربوا وغادي يقتلوا بعضياتهم في ديك الحرب ديال الملوك السبعه لي سات سيف اترونجي. تري بيان. دونك هنا هذه هي ليستوار. الوغ من بعد لا سويت ديال هاد ليستوار بحكم انهم لي دو فيس دوديب راهم ماتوا، شكون غادي يتولى الحكم؟ دونك سي كريون. دونك شكون هو كريون؟ سي لو روا. كريون ا بري لو بوفوار. افون او بيان اوبارافون كريون ما كانش ملك، كيف ما قايلين البرولوج كان هو داك لو بروميير بيرسوناج دو لا كور. دونك هاد كريون ملي غادي يتولى لو بوفوار وملي غادي يتولى السلطه غادي يخرج واحد القانون كنسميو لا لوا او بيان لو ديكري او بيان لا ديسيزيون دو كريون. هاد لا ديسيزيون دو كريون كونسيرنون إتيوكل كونسيرنون بولينيس. بالنسبه لبولينيس اشنو غادي يعطيه؟ غادي يعطيو كيف ما كنقولوا دي زامبوزونت فينيراي، بحكم انه راه كان هو لو بون فخير، غادي يدفنو وغيتكرم عليه بالدفن. هذا إتيوكل. مي كونتريرمون بالنسبه لبولينيس اشنو دار؟ خرج واحد لا لوا الى انتردي دونتيري بولينيس، يعني راه امر انه ممنوع منعا كليا انهم يدفنوا بولينيس. واللي غادي يتكرم وغادي يتجرأ انه يتحدى الملك ويمشي يدفن بولينيس راه غادي يتعاقب باش بلا بين دو مور. دونك بحكم ان بولينيس راه كان غيفولتي، كان متمرد، كان تخيت خائن فوريان اي فويو كيف ما قالنا لو برولوج. وهنا كريون غادي يخرج واحد لو ساتيمون، غيخرج واحد العقاب. شنو هاد لو ساتيمون؟ يعني هي لا مور، الموت. لما الموت بور سيلوي كي اوزغا اللي غادي يتجرأ كنقولوا بغافي enfreindre ou bien transgresser اللي غادي يتجرأ هاد لي سينونيم كاملين كيعنيو اللي غادي يتحدى
la loi de Crayon, il sera impitoyablement pénible de mort. Donc هادشي شكون اللي قالوا لنا سي لو برولوج. لاحظتوا معايا اخر فراز عندنا impitoyablement pénible de mort. Donc هذا هو الدور ديال لو برولوج. لا بريزونطاسيون ديال لي بيرسوناج بدا هضر لينا على الاستوار، انت بدات لينا هاد الاستوار ومن بعد هضر لينا على لو سور بيان لو ديستان ديال كل بيرسوناج. باغ اكزومبل عطانا او خبرنا عطانا واحد الانفورماسيون ان اونتيغون راها غادا تموت تو تالور. لا مور دونتيغون، لا مور دو غيديس. اونتيغون اللي هي لي غوين عندنا هي البطاله. بالنسبه لإغيديس راه هي مت ايمون وهي في نفس الوقت لا فام دو كريون، هي لا رين هي الملكه. وبالنسبه لايمون راه هو لو فيونسي دونتيغون وفي نفس الوقت لو فيس ديمون. دونك هاد لي بيرسوناج غادي يموتوا عندنا اللي كيكونوا لا فامي رويال. دونك من هنا كيبان لنا انه لو دينومون اي تراجيك، يعني النهايه غادا تكون مأساويه. يعني دي لو برولونغ، من لو برولونغ راه عندنا داك لا طوناليتي تراجيك. علاش عندنا لا طوناليتي تراجيك؟ حيت عندنا الحضور ديال الموت، حيت عندنا لا بريزونس دو لا مور، عندنا لا بريزونس ديال لا فاتاليتي، شي حاجه اللي هي مكتابه. هضرنا على الموت ديال اونتيغون، وهضرنا على الموت ديال ايمون، وهضرنا على الموت ديال ايغيديس. دونك هادشي اللي كاين في سين ان، هادشي اللي خاصك تعرف في سين ان. مساله مهمه باقي ما هضرتش عليها، هاد لو برولوغ. بالنسبه لهاد لو برولوغ راه هو سي ان بيرسوناج، مي هو واحد البيرسوناج اللي هو تنقولوا اكستيريور، واحد البيرسوناج اللي هو اور ليست، ما كينتميش عندنا ليستوار. متفقين؟ سي ان بيرسوناج نابارتيان با د لانتريغ، ما كينتميش عندنا ليستوار. دونك هنا غادي نكونوا كملنا لاناليز دي سين ان اللي سميناها لا سين ديكسبوزيسيون من باج 9 جوسكا لا باج 13. دونك حاولوا تركزوا على هاد لا سين، وإلا تحضرت لكم هاد لا سين راه غالبا لو سيجي دو برودكسيون كريت اللي كيتحط معاها هو ديال ليستوار دوديل او بيان ما يسمى بلو ميت دوديل. بالضروره خاصكم تكونوا عارفين عليه دي زانفورماسيون، علاش كون هو اوديب، اشنو طرا لهاد اوديب وليستوار ديالو راه مهمه اللي هي اسطوره اوديب. الوغ جيسبيغ انكم تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو. هكذا كنخدموا في لي سيونس لي كور دي سوتيان. الا عجبك لا فيديو الوغ ما تنساش انك تبارطاجي مع لي زامي ديالك وتذكرهم بانهم راه تابعوا من جهه. الوغ ميرسي.